كتشوف شي حاجة مشات من بين يديك وتتقول هانيه ماشي في رزقي، واخا انت هز في قلبك واحد الغصة حيت كانت هذيك اخر امل ليك، وكتبقى حاس بداك الشعور بالذنب وان الحياة كتخطف منك الحوايج اللي بغيتيهم، او ربما في رزق شي شخص اخر. صراحة كتجيني انا هاد الحاجة هادي من بين الحوايج اللي خاص نامنوا بهم وبزاف في الحياة، حيت الحياة هي مسالة عن رزق وقدر. وكاينه ايه كتعجبني وبزاف، وهي اللي كتخلي انا اي حاجة تمشي من بين يديا كنامن بها وكنقول ماشي مشكل غير تمشي. هي بسم الله الرحمن الرحيم: وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وانتم لا تعلمون. اذا مشيتي حتى امنتي بهذه الايه ايمان تام، اي حاجة غادي تمشي من يديك غادي تخليها تمشي بوحدها، لان الله عز وجل راه كيبغي لك غير اللي فيه الخير، اللي كيشوفك انت ولد الخير. داكشي علاش اي حاجة مشات من يديك ما تبعهاش، خليها تمشي، ربي غادي يعوضك بما حسن، لان الله كيشوف شي حوايج حسن منك انت، خليه يختار لك. تحياتي لكم، السلام عليكم.